السلام عليكم. كالعادة دعاة العلمانية في بلادنا يتاجرون بدماء القتلى، يتاجرون بحادث مقتل سائحتين في المغرب من أجل تحقيق مكاسب أيديولوجية. قتل المعاهد عندنا من الكبائر، الذي يقتل معاهدا يرتكب كبيرة وهو على خطر عظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قتل معاهدا لم يرح رائحة الجنة، وإن ريحها توجد من مسيرة 40 عاما. وقال أيضا صلى الله عليه وسلم: ألا من ظلم معاهدا أو انتقصه أو كلفه فوق طاقته أو أخذ منه شيئا بغير طيب نفس فأنا حجيجه يوم القيامة. وعندنا غير المسلم على نوعين: غير مسلم حربي وغير مسلم معاهد أو ذمي أو مستأمن. جميع نصوص الجهاد في القرآن والسنة والسيرة وعمل السلف الصالح كلها في النوع الأول، غير المسلم الحربي، وليس في النوع الثاني. طيب جهاد غير المسلم الحربي كيف يكون؟ جهاد غير المسلم على نوعين: جهاد دفع، وهذا في حال أنه أتى ليحاربك ويقاتلك، والنوع الثاني وهو جهاد الطلب، جهاد نشر الإسلام وفتوح الدعوة. وفي هذا الجهاد، جهاد الطلب، لا يكون القتال إلا لمن يقاتلنا إذا أردنا إظهار دين الله، كما يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: فلا يكون القتال إلا لمن يمنع وصول رسالة الإسلام. وطبعا أنا قبل كده عملت حلقة كاملة عن جهاد الطلب ومسألة الجزية ونسف الشبهات حول هذا الموضوع وبيان بعض أنواع الحكمة فيه، ورابط هذه الحلقة في أول رابط في وصف الفيديو. فهذه أنواع جهاد غير المسلم الحربي. والأصل في علاقة المسلم بغير المسلم سواء كان حربيا أو غير حربي هي الرغبة في هدايته، الدعاء له بالتوفيق للحق. وهذا الأمر من الوضوح والجلاء بمكان. قال الله لنبيه: فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. لعلك مهلك نفسك غما وحزنا على هؤلاء أملا في هدايتهم. وفي غزوة أحد، وبعدما صنع الكفار ما صنعوا، وبعدما آذوا النبي صلى الله عليه وسلم، قال: ربي اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. والحديث متفق عليه. وعندما قال بعض الأنصار يوم الفتح: اليوم يوم الملحمة، قال النبي صلى الله عليه وسلم: اليوم يوم المرحمة. فالمسلم دائما يريد أن يوفق غير المسلم للخير، هذا ما يتمناه كل داعية إلى الله. ولما أتى الطفيل ابن عمرو إلى النبي صلى الله عليه وسلم، قال الطفيل: إن دوسا قد هلكت، عصت وأبت، فادعوا الله عليهم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم اهد دوسا وأت بهم. وعندما اخترط الأعرابي السيف على النبي صلى الله عليه وسلم وأراد أن يقتله، ثم سقط السيف من يده وأخذه النبي صلى الله عليه وسلم، لم يقتله بل دعاه للهداية وقال له: أتشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله؟ ولما لم يقبل الأعرابي الهداية لم يقتله النبي صلى الله عليه وسلم، مع أنه أتى محاربا، بل تركه يذهب لقومه، والقصة في الصحيحين. ولما أسر المسلمون ثمامة ابن أثال وكان ذاهبا لاغتيال النبي صلى الله عليه وسلم، لم يقتله النبي صلى الله عليه وسلم، بل تركه في المسجد 3 ليال حتى يرى الإسلام ويرى صفات المسلمين، حتى تدخل الهداية في قلبه.
ثم أطلقه النبي صلى الله عليه وسلم، وبالفعل عاد ثمامة مسلما، والقصة بطولها في الصحاح. فأنت تريد الخير للناس، ولم يقاتل المسلمون في جهاد الطلب إلا من قاتلهم، وما كان القتال إلا من أجل حق الشعوب في النجاة، حق الشعوب في الفوز بالإيمان الصحيح، من أجل وصول رسالة الحق للناس. طيب، النوع الثاني وهو غير المسلم المعاهد والمستأمن والذمي. هذا الصنف لا يستحل دمه، ولا يجوز التعرض له بأذى، ولا يعاقب بفعل غيره ممن هم على دينه، لا يعاقب بظلم غيره لنا. المستأمن والمعاهد والذمي موضوع منتهي، لا يحق لأحد أن يتعرض لهم بسوء، سواء كانوا رجالا أو نساء أو أطفالا أو شبابا، لا يجوز أن نظلمهم، الشريعة بنفسها تحرم ذلك. طيب، موضوع النساء والأطفال في جيش يحارب المسلمين، سواء في جهاد طلب أو جهاد دفع، هل يجوز لنا قتل نساء وأطفال غير المسلم الحربي؟ واحد جاي يقاتلك، هل يجوز لك أن تقتل نساءه وأطفاله؟ من العجيب والله في هذه الأزمنة، أزمنة الفقر في العلم الشرعي، أزمنة قلة العلماء والدعاة، من العجيب أن تنتشر مثل هذه الأسئلة. أجمع علماء المسلمين رحمهم الله تعالى على تحريم قتل نساء وأطفال غير المسلم المحارب، هذا لا يجوز في الإسلام بإجماع المسلمين. وحكى هذا الإجماع ابن حزم في مراتب الإجماع، وحكاه النووي في شرح مسلم، وابن تيمية في الصارم المسلول، وابن حجر في فتح الباري. فهذا من الأمور المستقرة في الشريعة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما كانت هذه لتقاتل، مع أنها في جيش غير مسلم حربي، بل إن النبي صلى الله عليه وسلم بعث رجلا يقول لخالد: لا يقتلن امرأة ولا عسيفا، والعسيف هو الأجير. فهناك إجماع على تحريم قتل النساء والصبيان، فالمرأة التي في جيش يقاتلك لا يجوز لك أن تقتلها إلا لو باشرت قتلك، فامرأة في جيش يحاربك لا يجوز قتلها بالإجماع. فكيف بامرأة مستأمنة حصلت على عقد أمان بجواز السفر؟ ما هو جواز السفر عقد أمان؟ كيف يسأل أصلا في هذه المسائل؟ هذا يدل على ما وصلنا إليه من قلة علم شرعي. بل في الإسلام ليس فقط المرأة لا تقتل، وإنما كل من لم يكن من أهل القتال لا يقتل، بل كل من لم يكن من أهل القتال لا يقاتل. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تغدروا ولا تغلوا ولا تمثلوا ولا تقتلوا الولدان ولا أصحاب الصوامع. وقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: اتقوا الله في الفلاحين فلا تقاتلوهم إلا أن ينصبوا لكم الحرب. وقال أبو بكر رضي الله عنه: إنك ستجد قوما زعموا أنهم حبسوا أنفسهم لله، فذرهم وما زعموا أنهم حبسوا أنفسهم له. فكل من ليس بمحارب لنا وليس أهلا لحربنا فلا نحاربه، حتى ولو كان في أرض المعركة. قال الكساني في البدائع: أما حال القتال فلا يحل فيها قتل امرأة ولا صبي ولا شيخ فان ولا مقعد ولا يابس الشق ولا أعمى ولا راهب في صومعته ولا سائح في الجبال، لأن هؤلاء ليسوا من أهل القتال فلا يقاتلون ولو كانوا في أرض المعركة. قلة العلم الشرعي وقلة الدعاة هما مصدر ما نحن فيه من خلط وتشوش وطرح أسئلة ما كنا نتخيل أن تطرح. هذا الخلط والتشوش وقلة العلم الشرعي أدوا لانتشار مرتزقة العلمانية ممن يتاجرون بأي حادثة من أجل كسب مكاسب أيديولوجية، يتاجرون بجهلنا، يستغلون قلة العلم الشرعي على الساحة حتى يجعلوا المشهد ضبابيا. عندنا إجماع على عدم جواز قتل النساء والصبيان حتى ولو كانوا في جيش المحاربين، فما بالنا بالمعاهدين الذين ورد النهي الشديد عن التعرض لهم بأي أذى. من قتل معاهدا لم يرح رائحة الجنة، وإن ريحها توجد من مسيرة 40 عاما. تعلموا الدين
قبل أن ينتشر من يرتزق بجهلنا. وأوصيكم بالاستماع لحلقة شبهات حول جهاد الطلب، وهي كما قلت في أول رابط في وصف الفيديو. وأيضا أوصيكم بالاستماع لحلقة نفي شبهات حول السبي، وأيضا أوصيكم بالاستماع لحلقة نسف شبهات حول السبي والرق وملك اليمين، والحلقة في تاني رابط في وصف الفيديو. وفي الأخير، لا أعرف من الذي قتل السائحتين، لكن الذي أعرفه جيدا أن الذي قتل السائحتين هو القراءة العلمانية للنص الشرعي، القراءة التي تختطف النص دون أن تعرف السابق واللاحق، القراءة التي لا تعرف العام من الخاص والمطلق من المقيد. هذه القراءة هي التي أتاحت مثل هذه الحوادث، وهي أيضا التي أتاحت أصحاب الشبهات. ولا يرتزق من كل هذا المشهد إلا دعاة العلمانية الذين دائما يصطادون في الماء العكر. نسأل الله عز وجل أن يهديهم وأن يكونوا دعاة حق وإنصاف. وأوصي كل علماني في بلادنا الإسلامية بكتاب العلمانية طاعون العصر، كتاب يبين إشكالات العلمانية. الكتاب في ثالث رابط في وصف الفيديو. أصلحنا الله وإياكم جميعا، والسلام عليكم.